بسم الله الرحمن الرحيم. نمروا للفقرة الثانية من الدرس، وهي اللي كتعلق بالحالة ديال لي ترانسفورماسيون اي لي زيتا ديكيليبر. فوالا، إذا قلنا لي ترانسفورماسيون. ما معنى لي ترانسفورماسيون؟ كتعني التحولات، لي زيتا دو ترانسفورماسيون، حالات التحول. إيطا، حالات إيطا d'équilibre. Ça veut dire quoi les états d'équilibre؟ يعني حالات التوازن. دونك أول حاجة خصنا نعرفوها هو خصنا نميزو بين جوج الحالات. نورمالمون عندنا هنايا مثلا الحالة ليطا أو ليطا واحد، وعندنا هنايا ليطا أو جوج. اش كنعني بليطا أو واحد واش كنعني بليطا أو جوج؟ ليطا أو واحد كنعني به حالة التوازن الأولى، ليطا أو جوج كنعني به حالة التوازن الثانية. فوالا، بين حالة التوازن وحالة التوازن شنو كاين؟ كاين حالة تحول، إيطا دو ترانسفورماسيون. يعني باش ندوز من ليطا إنيسيال من ليطا فينال خصني تكون عندي اون ترانسفورماسيون. مزيان، شكون اللي كيوقع له هاد لا ترانسفورماسيون؟ تو سامبلومون ملي كنهضر على ليطا ديكيليبر كيما ديجا كنا هضرنا على ليطا دان غاز. دونك ان غاز كيتكون لي فاريابل ديتا. لي فاريابل ديتا قلنا هي لا بريسيون، لو فوليوم اي لا تمبيراتور، الضغط البدئي، الحجم البدئي ودرجة الحرارة البدئية. هادو كيكونوا ثابتين في الحالة ديال ليكيليبر الاول. في الحالة ديال ليكيليبر الثاني كذلك كيكونوا عندهم واحد القيمة ثابتة كتعلق بهاد الحالة الثانية. كيكون عندك بي 2 مثلا و في 2 فينال و تي 2 فينال. دونك هادو انيسيال وهادو فينال. دونك هادو الحالات اولا لي فاريابل ديتا ديال الحالة البدئية، هادو لي فاريابل ديتا ديال الحالة النهائية. باش نمر من الحالة البدئية للحالة النهائية، يا إما يوقع واحد التغير بالنسبة لا بريسيون، يا إما يوقع واحد التغير أو تحول بالنسبة لو فوليوم، يا إما يوقع واحد التغير أو تحول بالنسبة لا تمبيراتور. يا إما يتغيروا جوج، واحد يبقى فيهم ثابت، يا إما يتغير واحد جوج يبقاو ثابتين على حسب هاد لي ترانسفورماسيون. إذا بالنسبة لي ترانسفورماسيون اللي نقدروا نصادفوها في المختبر أو نقدروا نصادروها في التجارب أو في التمارين، دونك لي ترانسفورماسيون هي كالآتي. أول ترانسفورماسيون عندنا هي اون ترانسفورماسيون كي إيزوبار. ثاني ترانسفورماسيون اللي نقدروا نصادفوها طبعا غادي نشرحهم بشكل مقتضب بعد قليل. ترانسفورماسيون إيزوبار، ثاني ترانسفورماسيون نقدروا نجبروها هي سي اون ترانسفورماسيون كي إيزوكور، كتكتب إيزوشور كتقرا إيزوكور. ثالث ترانسفورماسيون مميزة نقدروا نصادفوها مثلا في التمارين، سي اون ترانسفورماسيون كي إيزوتيرم. وفي نهاية المطاف نقدروا نصادفوا واحد ترانسفورماسيون مشهورة، سي اون ترانسفورماسيون كي أدياباتيك. سي اون ترانسفورماسيون كي أدياباتيك. دونك شنو الفرق بين هاد لي ترانسفورماسيون؟ تو سامبلومون اون ترانسفورماسيون إيزوبار هي واحد الترانسفورماسيون اللي كتكون فيها لا بريسيون ريست كونستونت او كور دو سيت ترانسفورماسيون. باش ندوز من ليطا انيسيال ليطا فينال لا بريسيون بقات ثابته، بينما الفوليوم و التمبيراتور غيتغيروا. فوقاش هادشي الا قالك اون ترانسفورماسيون إيزوبار. دونك إيزوبار كتعني ان بي انيسيال كتساوي بي فينال. مزيان، دونك اون ترانسفورماسيون إيزوكور كتعني أن الفوليوم أو كور دو سيت ترانسفورماسيون بقى كونستونت، كتعني أن في إنيسيال كتساوي في فينال. بريسيون تغيرت، التمبيراتور كذلك، بينما الفوليوم أو كور دو سيت ترانسفورماسيون ريست كونستون. ترانسفورماسيون إيزوتيرم تو سامبلومون سي اون ترانسفورماسيون أو تي بقات كونستونت، يعني في أو تي إنيسيال كتساوي تي فينال. مزيان. Une transformation qui est adiabatique, donc c'est une transformation où Q égale à 0, كتعني pas de variation de la quantité de chaleur avec le milieu extérieur. يعني la quantité de chaleur
est nulle. اش كتعني la quantité de chaleur est nulle كنقولوا بلي ان le système est imperméable à la chaleur. يعني c'est un système adiabatique. Pas de variation de la quantité de chaleur avec le milieu extérieur. إذا نكتبوها pas de variation. يعني لا يوجد تبادل. Pas de variation ou bien d'échange تبادل échange thermique avec le milieu extérieur. هذا السيستم ديالنا c'est un système adiabatique. اش كتعني ان لا كونتيتي دو شالور ما كتبادلش، ما كتدخل ما كتخرج. فوالا نقدروا نقولوا مثلا واحد التيرمو القهوه كيخلينا القهوه سخونه من داخل. نورمالمون سي ان سيستيم ادياباتيك، ولكن هو ماشي واحد السيستيم كي ايديال، ولكن ادياباتيك بواحد الوتيره يعني بطيئه جدا. اذا من بعد ما تعرفنا في الفقره الاولى من هذا الدرس على الحالات ديال التوازن والحالات الاعتياديه ديال التحولات، وقلنا باللي تقدر تكون ايزوبار، ايزوتيرم، ايزوكور، ادياباتيك. نورمالمون دابا نتعاملوا معاهم بزاف في الفقرات المقبله من الدرس. الان غادي نحاولوا اننا نشوفوا بعض التحولات اللي هي كاركتيرستيك واللي كتجلى في لي ترانسفورماسيون ريفرسيبل بطيئه و ايريفرسيبل سريعه، ونشوفوا كيفاش نقدروا نتعاملوا معها. بقاو معنا. اذا نمروا لتحولات اخرى، دوطخ ترانسفورماسيون اللي نقدروا نستعملوها نصادفوها بكثره. اول ترانسفورماسيون كما ديجا قلنا سي اون ترانسفورماسيون كي اي ريفرسيبل. Ça veut dire quoi? Une transformation réversible. Tout simplement, une transformation est une transformation réversible lorsqu'on dit qu'elle est lente, batéa, ou bien très lente. Voilà, c'est une transformation réversible batéa, lente. Ou bien, نقدروا نصادفوها مثلا في التمرين، نقدروا نقول مثلا قلنا le système a subi une infinité d'états d'équilibre. Le système a subi une infinité d'états d'équilibre. يعني السيستم مر من ما لا نهاية من حالة التوازن. يعني باش يدوز من ليطا انيسيال من ليطا فينال خصو يدوز حالة توازن الى اخره ما لا نهايه. باش يمر من هنا خصو يمر من ما لا نهايه من حالات التوازن. اهم حاجه خصني نكون كنعرفها في هذه الحاله، اهم حاجه فوالا خصني نكون كنعرفها ملي نسمع اون ترانسفورماسيون ريفرسيبل. اول حاجه خصني تبادر لي في الذهن ديالي هو ان لا بريسيون اكستيريور هي لا بريسيون دو السيستم، بتعبير اخر هي بي تو سامبلومون. إذا une transformation réversible P extérieure هي P de système، هي P un gaz parfait. Ça veut dire P كتعني أن مثلا نجبدوها من PV égale NRT tout simple. Une fois غتسمع une transformation réversible P extérieure هي P de système، يعني P مثلا كتساوي NRT sur V. Donc هذه معلومة مهمة جدا في une transformation qui est réversible. قلنا c'est une transformation qui est normalement lente. نقدروا نصادفوا une transformation في المقابل qui est irréversible. Une transformation qui est irréversible. هاد لا transformation هادي c'est une transformation نقدروا نقولوا qui est rapide. C'est une transformation qui est rapide. في التمرين كتقرا نتينا جبرتي une transformation rapide كتعني ان لا transformation راها irréversible. كتقرا في التمرين مثلا جبرتي une transformation brusque كتعني انها irréversible. قريتي في التمرين c'est une transformation qui est spontanée, qui est brutale. فوالا الى اخره. دونك هادو هما المصطلحات الشهيره اللي نقدروا نستنتجوا ان لا ترانسفورماسيون c'est une transformation qui est irréversible. اهم معلومه في une transformation irréversible اللي نسمع لي ترانسفورماسيون اللي خصني تجيني في بال ديالي هو ان لا بريسيون اكستيريور كتساوي لا بريسيون finale P extérieur كتساوي la pression finale. Ça veut dire quoi la pression extérieure كتساوي la pression finale؟ كتعني أن مثلا إذا كانت
عندك une transformation من l'état 3 l'état 4, c'est une transformation qui est irréversible. Donc, je la pression extérieure. La pression extérieure, il y a la pression finale. Je la pression finale بين 3 و 4 هي la pression P4. هي la pression de l'état final. هذا هو l'état final في la transformation. إذا P extérieur كتساوي P4. P de l'état 4. عندنا d'autres transformations اللي نقدروا نصادفوهم. Donc, مثلا نجبروا une transformation qui est cyclique. Une transformation qui est cyclique. واحد le cycle مشى مني هنا داز هنا داز هنا جا هنا ورجع بحال. L'état initial, deuxième état, troisième état, quatrième état. L'état final هو le cinquième état. Donc une transformation qui est cyclique, c'est une transformation où l'état initial est confondu avec l'état final. الحالة البدئية منطبقة مع الحالة النهائية. كما كتلاحظوا هنا الحالة البدئية 1 منطبقة مع الحالة النهائية 5. Donc transformation cyclique, voilà. Cycle de Boyer-Rokas مثلا, cycle de Joule, cycle de Carnot sont transformation cyclique et c'est un cycle fermé. Voilà. Donc غتحسب مني هنا لهنا ومني هنا لهنا. Donc P و V و T هنا و P و V T هنا و P و V T هنا و P و V T. باش غتحسب P و V T كما ديجا شفنا par la loi des gaz parfaits أولا غادي نشوفو مثلا loi de la place, les formules de la place الشهيرة غنشوفوها في الفقرات المقبلة من الدرس إن شاء الله. Voilà.